إن الشيطان للإنسان عدو مبين وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق ربك عليم حكيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى
نحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم